بتقوى الإله نجا وفاز وصار إلى ما رجا ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا كما قال من أمره مخرجا بتقوى الإله نجا من نجا وفاز وصار إلى ما رجا ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا كما قال من أمره مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وإن ضاق أمر به فرجا وأي الخلائق إلا غدا إلى الله مفتقرا أحوجا إلى الله مفتقرا أحوجا بتقوى الإله نجا من نجا وفاز وصار إلى ما رجا ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا كما قال من أمره مخرجا فبالله فاستغن عن خلقه فلا نفع من غيره يرتجى إليه ارتجع وارتجع إنه هو المرتجى وهو الملتجى بتقوى الإله نجا من نجا وفاز وصار إلى ما رجا ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا كما قال من أمره مخرجا وكن إن توالت إليك الهموم منيا بذكراه مستنفجا ونفسك من شؤمك صفيا وكل دسائسك مخرجا وكل دسائسك مخرجا بتقوى الإله نجا من نجا وفاز وصار إلى ما رجا ومن يتق الله يجعل له
مخرجا